اتصل بيه وقال له في مؤامرة كبيرة. قال له ايه القصة؟ قال له في مصنع إطارات أمريكي من سنوات وهو بيشتغل بشكل ممتاز، ولكن فجأة من 6 شهور أصبحت الإطارات ما تتحملش تمشي كام كيلو متر وتنفجر، ومحدش عارف ايه السبب. روح المصنع وحقق في القصة. وصل للمصنع، باشر التحقيق، ولاحظ في قائمة للأبطال كل شهر بيكرموا العمال المتميزين، وبعد استجواب كل الموظفين من أكبرهم لأصغرهم مفيش حد عارف السبب. تابع سير خط الإنتاج، ولكن كل شيء طبيعي. ومع كل هذه الإطارات اللي بتنفجر بشكل سريع، حلل المواد الخام كلها سليمة. بقى هيتجنن، ايه السبب؟ بقى ماشي في المصنع وهو محتار ايه السبب. لفت نظره للمرة التانية لوحة الأبطال، والغريب اني على راس القايمة مهندس من وقت المشكلة وهو بيتكرم. طلبوا عنده وباشر التحقيق معاه، سألوا ايه الإنجاز اللي عملته علشان تتكرم كل شهر؟ رد عليه قال له ببساطة خففت الأسلاك المعدنية في الإطارات، وكده وفرنا مئات الأطنان يوميا من المعادن. المحقق وصل للسعادة لأنه اكتشف السبب. اتصل بصاحب الأمر وقال له ايه المشكلة. والفكرة من ذكر القصة ان مش بالضروري تكون فاسد او حرامي علشان تأذي الناس، يكفي تكون غبي. والأغبى الناس اللي بتحط الأغبياء في مواقع مهمة وتكرمهم على غبائهم، وما أكترهم في عالمنا. هل انتوا صادفتوا في حياتكم ناس بالشكل ده؟ اكتبولي في التعليقات.